سلام ولدي زي أكلت فيله نزوم teenagers دلوا دقهم بفلاي زيهم 13 14 15 بفلاي أودات زبزحوا مالوتيو لينكنا أبزوش 24 ساعات مسكلته أديتات زاري بمالوتي حبشة دقناسي تمرتي تمهارته بلنا يوم يابينا له أصنعته بلنا يوم يابينا له مغنياتو تجي سي اس أقداسي يكونن بخال من قدينا أتاوينا هنا سرحنا نسرح يبلونا يوتيوبر كخوني يبلونا فوتبولر كخوني يبلونا مالتي سلازي مسكلت الديتات متشوم تزاري ببدي تايل جن زبل دقهني لا مبال جن بحفشة تعمل أخت انتيا قلعة تمهاراي كله تمرتو كويدلني كي تمهاركو زمت أو أتاون مويان كلونيو يوتيوبر كخوني زعمل سولو زرباتات إزيك أمشادي حنكويلني كنبلون خير ويك أني ناي هوكيات مال هوكي تمهاراي محبا يلا مش فاني يلا كم زبلوكم ودخم ويقالكم هوكيات سلازهون ينبر تمرتها وديكا يوتيوبر أتخوني هزبلوم يلن تمرتها وديكي زخون أختكون أيتخلني هزبلوم يلن أكنده هم مهارو أكنده خصنو عقن تزوجن علو زقبو أم جزية أي صنعني أي مهارني أي سعرني عند حريب له إزي كابت مرتنا هاد مزتكو أملو ميلاد هاتي مالتي كين أنا كمتم ممهران مستيوم قلت يوم سلازوعل حابشات راح يكونه أب كلاس كل جزية هوكي تمهاراي وي هوكي ولعة كم حساب يوم دومتو تمهارو بان تبلك يوم عيدلينني ترى أخذ قبرهم يوتيوبر كهوني سلازي كلهم قلت يوم كم رجلتهم هوكيات مالتي زي أمر أخت ندقهم ودي قالي يوتيوبر تكون دليهم تمرتي لكم نبنسهم راح يكونكم كما هم هوكيات بزحات يوم أبز عالم زلوا بزحات يوم نتا يوتيوبر ديا ولا كالئ ديا ولا فوتبولر ديو نعاز دولي وازلون أزيهم بزحات يوم كم زخم معهم سلازي السون موجود دارو دليل كم زخلاتنا نريو على السوشيال ميديا كل جزء صبوت راح يكون ندتك أمولتي ميديا سب مالتي جلسة بالله تي فيورز نهره اليوم ولا كومبيتيشن مسبزحة كسب زخون نجار جيجات تكبروا لي جبوا من نجارات تكبروا كومبيتيشني أوكي مستخوى دا دور مالتي سلازي ولا تي يوتيوبر مهاندي ولا كالون السون موجود دار كم دلوا مس عالم تولا دير كهاني ننفع علوه نكرياتيف علوه سلازي السون تخونه unless creativity تلوهم قلت دائما بر صباح نقول أنت أم جبرو كبزو حاجات علو أب جزء كوينم أمريكا أسيم كوينم كمبيوتر محيزهم تا يوتيوبر وندلي واماتي سلازي السون تخونه ودرس لزلوه بخوف قائمة سنين بلوه من تخونه تمرتهم وديكم كم تكون دخل كلكم سبيا بالكم عند حردنا وين أنا بري لكم كأني نسون بزحات كم زخمهم سلدلوا هم يجبروا أبوون تواديركم ما يتوصونهم مهنيات هوكي ولا هوكي أوكي ولا حساباتكم تو ولا دخلنا نقدر صريحة ما بقدر مسب بريزنت وجبروا نسون تعال ندخل مثل زدليو نتيوم دقهم بليس نجارهم إزي مفتاح ده يكونه تهكيتيو once هوكي always هوكي كل جزء نحر حنسب نحر هوكي كونكا كابزي أنا خيت أن عند حتى هاكي خام مهنيات دليها نعاون صباح نقول تسعر المسألة تمسؤول هارد وورك نعم مسرعي شو أخاني كهالك أيريم أنا كو يوتيوبر أيكونني أنا كو خمزي أخوني سلازي كل جزء خمزي أكشون كل لكم حلف ويم جزئهم ببزحهم كم دبلو قلعت كل جزء أول عند حرب تمرت زيد معلو بفلها ودات كم زخ أخوني أم دبلو خا كل حدا كلها تنب حدا نقريم إنسباير دخون دلو قالنا رأيه أبتعدمتي أنا هأخون أخوني يزبلو السوم دي فلت وجن سخات راح يكون كان كم تكون دلي هذا نخا كم زخ ما حد دلي بزحاتي ومسات خا دلو مس بزحكم كأني وددر متسأ كأني تنفعنا تكي إلى أن راح يتحرف مالتي سلازي زي آمن اقتناعهم نقدر ما قدمونا بيئة مهارة يسلط صنحوا لساتهمون تعد ما حدث لزخونه ببزح دبلو زرباس لزخونه عو لهم مسعرتهم تصاوتوا لعبة سمس عجيكم تمهارتوا بالكلام شعور أنا كوهم زخونه يبلو خاص لازم أقط أمتن علالات بحنساب سلازم أقط أمائه نقدر ما قدم زي فيديو تسأل حالكم زرلقوا تسفى قبل حاجات كوينة تروحوا تشاو بروح معتي سسناي